عند رئيس الحكومة اليوم فيه تهديد وسنرد عليه. هذا الكلام ماشي ديال المسؤول، كان عليه ان يعطي التعليمات، يقول الوزراء المعنيين ويقول الادارات الترابيه حلوا المشكل والله يجزيكم بخير بانه الاجلات اللي عطيتو وفوا بها. هذا هو اللي كان يعطي امل، ماشي فقط لتبانت وايت بوكماز والحوز. هو قال بانها بسيطة، منين هي بسيطة سيدي حلها، اش كتسنى؟ حلها. منين حنا درنا الندوة الصحفية على كنقولوا لك اودي راه ما درتي والو على المستوى الاجتماعي والصحي الى غير ذلك، جيتي كدير اللجان، ومن بين اللجان اللي درتي هي اللجنة بين الوزارية المتعلقة بزلزال الحوز، وفي زلزال الحوز مشيتي كتكذب كتقول بانه ما بقاو الا 47 خيمة، كتكذب على المغاربة، كتكذب على دوك الناس اللي كاينين تما. كان خصك تحل المشكل. اين هي 120 مليار ديال الدرهم؟ اين هي فقط غير 20 مليار اللي جمعوا المغاربة؟ جمعوها بخنشات ديال الطحين وجمعوها بالدرهم وب 100 درهم وبالملايين وبالملايير اللي جمعوها لانهم متضامنين. اليوم كنسالوك فين درتيها؟ دخلتيها الميزانية لكي تقلص منها نسبه العجز.